عسلامة ومرحبا بك في حصة اليوغا متاع اليوم اللي باش تدوم 5 دقائق. الحصة هذه مجعولة للعباد اللي ما عندهاش برشا وقت، مزروبة، ولا العباد اللي تحس في روحها تعبة شوية أما تحب بالرغم من هذا تحرك بدنها باش تحس روحها خير. باش نوريك اللي في 5 دقائق تنجم تعمل برشا حاجات وتحرك بدنك مليح. كي تبدا حاضر باش نبداو في table top. جيب زوز كتافك على يديك وزوز فخاذك على ركيبك وابدا صور العدد 8 ببدنك في الاتجاه اللي تحب عليه. حرك spine متاعك كيما الحنش باش هكاك تسخنها مليح وتسخن زاده ال wrists متاعك. اقلب تو الاتجاه، اقعد صور العدد 8 ببدنك. رجع توا كتافك على يديك، اجبد الهواء، غرق ظهرك، انظر قدامك. خرج الهواء، قوس ظهرك، اغزر اللوطة واقعد اعمل الحركات هذه مع النفس متاعك. ارجع توا table top وهز ركبتك اليمين على الجنب. ابدأ اعمل دور بركبتك وانت تبعد فيها على بدنك. حل توا ركبتك اليمين على الجنب وجيبها بالسياسة القدام، حطها بحذا يدك اليمين. ابعث ركبتك اليمين القدام، طول في ال spine متاعك، lizard pose. تنجم تقعد هوني fixe وتنجم زادة تتويستي شوية من اليمين لليسار باش تزيد تسخن بدنك. ارجع توا في الوسط ورجع ركبتك اليمين التالي table top. هز توا ركبتك اليسار على جنب، ابدا صور بها دور وانت تبعد فيها على بدنك. هز توا ركبتك اليسار في الهواء على جنب وجيبها القدام بحذا يدك اليسار. ابعث ركبتك اليسار القدام، اغزر قدامك، lizard pose. تنجم تقعد هوني fixe وتنجم زاده تبدا تتويستي من اليمين لليسار. ارجع توا في الوسط ورجع ركبتك اليسار التالي table top. اجا توا على صوابع ساقيك، طلع حزامك plank pose وابدا pédaler في ال plank متاعك. مرة اثني ركبتك اليمين، مرة اثني ركبتك اليسار، وابدا بالسياسة بالسياسة طلع حزامك الفوق حتى تلقى روحك في downward facing dog. اقعد pédaler هوني، طول في ال spine متاعك. اطلق توا زوز ساقيك قد ما تنجم، اجبد الهواء، الساق اليمين مطلوقة الفوق، خرج الهواء اثني ركبتك، جيب كتافك القدام، حط ساقك ما بين زوز يديك، اجبد الهواء، هز يديك وصدرك الفوق، high lunge. Option باش تقعد هوني ولا option باش تبدا تتدرجح من قدام لتالي باش هكاك تزيد تسخن اللوطاني نتاع بدنك. ارجع توا في الوسط وهبط ركبتك اليسار على ال mat. جيب زوز يديك على القاعة، دز القاعة وارجع downward facing dog. Pédaler شوية ساقيك باش تفيقهم كان رقدوا. اطلق توا زوز ساقيك، هز ساقك اليسار مطلوقة الفوق، اثني ركبتك اليسار، ابعث كتافك القدام، حط ساقك ما بين زوز يديك، هز يديك وصدرك الفوق، High lunge. Option باش تقعد هوني ولا option باش تدرجح من القدام للتالي. ارجع توا في الوسط وهبط ركبتك اليمين على القاعة، جيب زوز يديك على ال mat، دز القاعة وطلع حزامك الفوق downward facing dog. اثني ركيبك وجيب حطهم على ال mat باش ترجع لل table top. خلي فخاذك على ركيبك وابدا اطلق يديك القدام، حط جبينك على ال mat puppy pose وتنفس هوني في اخر وضعية متاع الحصة. اجبد الهواء آخر مرة، خرج الهواء، دز القاعة، عاود أرجع ال table top وأبعث حزامك التالي على قدامك. خلي عينيك مسكرة، جيب زوز يديك على فخاذك واستغل اللحظات هذوما الأخرى باش تحس بمفعول الحس على بدنك. اجبد الهواء آخر مرة، املي صدرك، خرج الهواء بالقوي من فمك. تنجم تحل عينيك. يعطيك الصحة على طاقتك والوقت متاعك. ريت كيفاش نجمو نعملوا برشا حاجات في 5 دقائق كهو. إن شاء الله تكون تحس في روحك خير. نتقابلوا مرة جاية.